سلام الحبابات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ شحال اختكم الزهرة ما دارت معكم فيديو في الكوزينه. الحمد لله والشكر لله. كي درتو؟ اش كتعاودوا؟ كي درتو مع هذا البرد القاصح؟ البارح الاربعاء، نهار ثلاث، كاين البرد بزاف اللي داز السم. الحمد لله، الله يعطيه لينا على قد النفع والله يعاون الناس مساكن، الله يعاون الناس مساكن، بحال الناس اللي في مراكش، نواحي مراكش مساكن اللي كان جا الزلزال، الله يعاونهم حتى هما مساكن، والله يعاون كل واحد، الله يعاونو والله يعاوننا حتى حنا مع وليداتنا، والله يعطي للدراري النجاح ان شاء الله باذن الله. كيدوزو الامتحان دابا، الله يعاونهم، الله يعطيهم النجاح الوليدات كاملين، والله يرحم الناس اللي ماتوا، والله يرحم واحد السيدة جارتنا مسكينه، الله يرحمها في هذا النهار هذا. المهم اختكم الزهرة غنبدا معاكم بواحد الفيديو، غنوريكم واحد المعينات خديتهم. نتوما مولي الخير، كنتشاركوا مع بعضياتنا. شي واحد كيجيب السلعة من برا، تحية لخويا نور الدين، راه كيجي عندنا حتى للدار انا والسي عزيز، عنده داكشي غزال صراحة ديال هو في الصراحة هو مجول، كيدير فرنسا، كيدير بلجيكا، كيدير الطاليان. المهم جاب ليا هادو وكيبيع حتى المواعن، هو كيبيع المواعن واعرين، ولكن هادو خديتهم من عنده نيت، خديتهم من عنده نهار الحد، غزالين فنين حمقوني. la soupe، الحريره، حتى شلاضه، علاش لا، كيجيو واعرين. خديت من عنده غير هادو، هادشي اللي جاب فيهم صراحه. وكنت كنقلب في مرجان وفي كارفور، كنت كنقلب على moule صغير باش كندير البيشاميل ولا شي حاجة بحال هكا، كنديرها غير زكريا وخديجة، حيت انا وعزيز ما ناكلوش داكشي ديال البيشاميل صغير، ما تلقاش، كنلقى غير moule وسط moule، وانا عندي جوج في المولات دايرين وعندي واحد عريض طويل، donc كيجيني كبير باش تبقى البيشاميل حتى الغد ليه هكا، ما خصهاش تبقى. صافي ملي شفت عنده نيت هذا بحال هكا، قلت ليه كنت كنقلب على قد هذا، قلت ليه راه ليا انا غناخذ، باقي ما غسلتهمش، كنت عيانه شوية البنات، كنت عيانه، مشيت واحد الكنازه وجيت عيانه. المهم ها هو هذا ال moule بحال هكا وخلاص. راكم عارفين الدراري كيصبحوا الماعن، غنديروا روتيني اليومي. ودرت واحد التغيير في الكوزينة ديالي، انا غنوريه لكم نتوما مالي الخير. شريت واحد سميتو ديال الاقامة، حتى تقولوا لي في ال commentaire كي جاكم. ها هو ديال الاقامة. وشريت هاد القرعة الكبيرة ديال الزيت، هذه الفيتامين، يلا غنديرو في الماء. انا نصيحة نقول لكم، انا راه ما كنفطرش، واخا كنوض دابا راه من 6:15 وانا فايقه، راه باقا ما فطرتش، دابا 9 غادا لاروب، même الكينه ديال السكر ما بحال كتسقمني، ما تنقدش نفطر، ما نكذبش عليكم. المهم شريت هاد القرعة الزيت بحال هكا، خديتها ب50 درهم من عند واحد السيد في الواد، تتقولوا لي المنظر. وهادو كنحطوهم عليهم فحال هكا، كيجيو رائعين، كيعطيو منظر جمالية و même temps زوينين، يحاولوا عليهم. ها هما من عند واحد السيد كيبيع داكشي ديال القفات وديال الشمال، غزال في الواد. ملي كتدخلوا تخرجوا من السوق ديال دوار الشيخ مفضل، فين كيحطوا مالين البالو داكشي، وفين كاينين مالين الفروطه اللي كيبيعوا اللوز والكركاع وداكشي، كتلقاو واحد الوليد في الشوكة عنده هذا قدام en face مع الحاج. تحية النعيمه اللي كتمشي معايا. الحاج اللي كيبيع الماعن تما جداد في الدورة en face مع هذا، كيحط عي في الارض، الله يعمرها دار صراحه. المهم شريت هادو ديال الاقامه، ها هما بحال هكا من عند مول القرعانيت، واحد الوليد شيهم، تتقولوا لي كي جاوكم. عجبوني انا بعدا فنين. شريت هاد العود هذا باش حطيت هاد ال design بحال هكا، كتبدلي شوية المنظر ديال الكوزينه. هادشي اللي كاين. ودابا اختكم الزهرة غندير معكم حريشه، حيت شحال من وحده وريتها ليها كتاكلها عندي وكتقول لي ما جاتنيش رطبه بحال ديالك. انا دابا غنعاودها حيت دايراها، وراه قلتها ليها، قلت لها دخلي غير الفيديو عندي راه غتبان لك الحرشه، راه كي وريتك ما كاينش كي درتها كي وريتك. المهم بالعبارات بكل شيء، علاش؟ باش ما كتغلطيش. ولكن ملي شرحت ليها داكشي اللي كندير انا، قالت لي لا انا ما درتش هكا، قلت لها هذا هو الغلط اللي درتي. يلا خليكم معايا. وهي الحرشه الا بغيتوها تجيكم شوية بسبسوها شوية وخليوها شوية، غير شوية ماشي بزاف، ماشي تبسبسيها و même temps تصايبيها، لا. بسم الله. هكاس ديال السميده الصفراء، انا غنجيب نوريكم. انا هذه راه كنشريها وكنغربلها وكنقادها وكنديرها هنا. هانتوما ها السميده، وكل واحد والسميده ديالو كيف، كاين اللي كتشرب ليه كاين اللي ما كتشربش ليه على حساب. هانتوما شتي السميده الصفراء هذه، وغنديرو جوج من السميده البيضاء. دائما هكا كي قلت لك ديري السميده البيضاء، حتى هي كتجي زوينة كتجي فنه. هذه درتها غير من راسي وصدقات ليا واعرة، وليت مدمنه عليها. ونصيحة اخرى من الاحسن الا بغيتو ديروها البنات الحرشه، انا ما كتعجبنيش الحرشه كبيرة، ما نكذبش عليكم، جربتها ما كتعجبنيش. علاش؟ الحرشه الفردية كتكون غزاله كتكون فنه. ها نتوما ها هو ها بحال هكا، انا كندير كلشي قدامكم باش تبان لكم مزيان، ما كندرق على خواتاتي والو. هذه راه قناتكم قبل ما تكون قناتي، وكنتعاونوا مع بعضياتنا وكنستافدوا كيف كتقول اختكم الزهرة دائما من بعضياتنا. والله ينجينا وينجيكم من بزاف المسائل. الله يهدي ما خلق، الله يهدي ما خلق على هذا القوم اللي ولا دابا. صراحة اش نقول لكم، لا اله الا الله، لا اله الا الله. كيقول لك الشتا ما صباتش ويكر، الله يهدي ما خلق. وشوية مليحة غير شوية، ما كنكثروش باش كنصحوا الذوق. هانتوما بحال هكا، وغنديروا الزيت وغنخليها وغنغسل واحد شوية المواعن حدايا على ما دير شوية. بسم الله. وما كنحركوش نمعكو هكا، لا كندير الزيت، ما نكذبش عليكم خصها تتخلط ليا، تبسبس ليا بالزيت، تبسبس مزيان من الفوق ومن التحت. هانتوما راه غير بالصبعان كتجي غزاله. كتهزي من الفوق ومن التحت باش تعرفيها بانها كلها شربت لك الزيت. صدقوني الا درتوها بطريقة قسما بالله الا غتجيكم واعرة، غتجيكم فنه. صافي نخليها حتى نوريكم عاوتاني، حتى نوريكم ملي غنبغي نصايبها. هانتوما البنات بعد ما ارتاحت واحد شوية، ندير لكم بحال هكا باش تشوفوا. كنديروا بحال هكا ديال السنيده، واللي ما فيه السكر يدير معلقه كبيرة. كنديروا راس المعلقة بحال هكا ديال الخميره ديال العجينة، باكية ديال الخميره بحال هكا. ساهله البنات، غير تعرفي كيفاش ديريها بحال هكا كي وريتك. كنكبوا هاد الكاس ديال الحليب بحال هكا وكنزيدوا الماء على القياس. انا غنوريكم كيفاش خصها تكون، راه كتشرب هي ضروري كتشرب لك. كنخلطوا بعدا بحال هكا هادشي غير بالصبعان هكا. هانتوما درت كاس تاع الحليب وكاس ديال الماء، كتخلطي من الفوق للتحت بحال هكا باش كلشي يتخلط. هانتوما انا غنزيد الكاس الثاني ديال الماء. شفتوا شحال من كاس درت ديال السنيده، ما غنديروش كله، ندير بحال هكا. ها هي تخلطات ليا دابا، تخلطات ليا كاملة من الفوق ومن التحت. عقلوا هانتوما شوفوا راه جارية، وديك راه ما غتبقاش بحال هكا، غنخليها واحد شوية كاس ونص. شتيو هانتوما شحال درت كاس ديال الحليب وكاس ونص ديال الماء فقط. غنخليها واحد شوية راه كتشرب، وخليكم معايا حتى تشرب ونوريكم الطياب ديالها. هانتوما البنات ها هي الحرشه شوفوا كي ولات، ها هي راه شربات الماء. المهم احسن حاجة بغيتو تصدق لكم الحرشه، المقله خصها تسخن مزيان، كندهنوها بالزبده بحال هكا باش كتعطي نقصو بعدا البوطه، حيت قبيلة درتها باش تسخن ان شاء الله باذن الله، وباش ما تحرقش لينا الحرشه كندهنوها بحال هكا. انا غنوريكم غير تنعمر هذا وكنهزو شوية، وما ديروهاش رقيقه باش ما تجيكمش، واخا تعرفوا تحيدوا البابه. هانتوما كي كندير ليها البنات، كنديرها في هذا بحال هكا ساهله، ها كندير ليها بحال هكا، نحط المول. هكا. صدقوني راها سهلة بزاف. هانتوما كنوريكم كلشي، ما توركوش عليها بزاف باش ما تجيكمش رقيقه، حيت ملي كتجي رقيقه وكتبقى كتقصح. باش نوريكم، ملي كديروها رقيقه راها كتقصح البنات. نعاود معكم غير هاد الوحيده، ما يمكنش باش ما يجينيش الفيديو طويل. غير شوية وركوه ليها، ساهله. هانتوما يلا خليكم حتى انتم الحبيب ديالي نوريكم. ها هي الحريشه ديالنا. ولا بغيتوا الحرشه تجيكم زوينة ملي تكونوا كطيبوا تغطيوها، ما نكذبش عليكم بالميكه. هانتوما تبارك الله راه الدخان طالع منها، والله الا الدخان طالع منها. هي الحريشات ديالنا غزالين ما شاء الله، هكا فرديين كيكونوا رائعين وكيجيو بنان. واللي بغى يحيد الوسطاني ديالها الدراري ما تيحيدوهمش. المهم على هاد الطريقة كيجيو، غطيوها بالميكا وغطيوها papier sulfurisé ولا اللي كان عندكم ديال الثلاجة، ميكا الثلاجة، وديروا عليها شي زويف نقي من الفوق باش كترجع على ديك السخونيه ديالها وكتبقى رطبه، كتبقى غزاله، مع واحد شوية ال confiture light مع الفرماج. ها هو ال confiture light ديال الكرموس البنات، كناخذو مرة مرة، راه ما كندير الاشهار حتى شي حاجة، كيكون غزال مع واحد مول الهري ومع كويس ديال اتاي ان شاء الله باذن الله. انا راه عمرت ليبطون ديالي هانتوما بالشيبه والنعناع عند الوليدات، راه كاين نيت زكريا عنده عطله هاد الايام حيت سالو امتحانات وعطاهم عطله، الله يعطي النجاح للوليدات كاملين. هذه هي الحريشه ديالنا، ومن هنا كتقول لكم اختكم الزهرة مرحبا لكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله، الى كتاب الى حيانا الله.